وبركاته. ازيكم يا حبيب قلبي متابعين قناه مطبخ العيله مع ام فرح؟ يا رب تكون اوقات كلها بركه وراحه بال وحسن الاحوال. لازم نسلم عليهم يعني. اظن انتوا عرفتوا هنطبخ ايه النهارده. هنعمل مع بعض النهارده شويه نابت، شويه شوربه نابت كده، حاجه تستاهل بقكم في البرد اللي احنا فيه ده. يا رب الفيديو يعجبكم ان شاء الله. بس قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا عايزين نصلي على الرسول، تنزلوا في التعليقات كده وتصلوا على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه افضل الصلاه والسلام. دلوقتي معايا بصلايه انا حمرتها، مش هنحمرها، هندبلها كده شويه زي ما احنا شايفين مع بعض كده. حطيت لها معلقه من الزيت، ما كترتش. وهبدا ان انا ادبلها. عايزه ايه دول؟ قول لهم ازيكم، يلا قول لهم اشتركوا في القناه، حطوا اللايك. اهو زي ما انتم شايفين البصلايه بتاعتي بدات ان هي تدبل معايا. هبدا دلوقتي ان انا احط لها ورقتين من الغار، ورقتين من الحبهان او ورق اللورة، وهنزل بالفول بتاعي. هدي للفول تشويحه حلوه كده محترمه بنت ناس. الخطوه دي، هو الفول النابت ليه كام طريقه، بس انا بحب اعمله بالطريقه دي الصراحه، بيبقى جميل جدا وبيعطي شويه شوربه، حاجه كده في منتهى الجمال، تستاهل بقكم. هفضل بقى اقلب فيه، ما ننساش عليه يا جماعه وننسى. كل شويه كده بقلب فيه لحد ما يبدا ان هو يبقى دبلان معانا كده شويه. الفول النابت ده بنجيبه ازاي؟ احنا بنشتريه، بيبقى موجود في السوق، بيتباع يعني. انا قطعت كمان قرن شطه، بحب الشوربه بتاعتنا كده تبقى مشطشطه، بس يا دوب قطعت قرن شطه كده مكعبات وحطيته برضو عليها. هنزل برضو معلقه من الكزبره. كل ده وانا لسه بشوح في الفول بتاعي، ما حطيتش لسه ميه ولا حطيت فيه اي حاجه. مش قادره اوصف لكم الريحه بتبقى عامله ازاي وهو كده بيتشوح كده مع بعضه، مع البهارات مع الفلفل مع البصله. احنا هنحط له توم بس مش دلوقتي، هنعرف دلوقتي هنحط التوم ازاي امتى. اهوت بدات ان انا اشوح معايا كده، كمان بفضل اشوح فيه شويه محترمين زي ما احنا شايفين كده. بس يا باشا، يا باشا. محدش ياخد الواد ده سلف، تروح لهم سلف. حطيت عليه كمان معلقه من الكمون. يبقى البهارات اللي احنا حطيناها ما حطيناش اكتر من معلقه من الكزبره ومعلقه من الكمون. والبصل بتاعي انا كنت دعكاه نص معلقه كده من الفلفل الاسود ورشه صغيره من الملح، تمام، عشان يبقى متبل كده البصلايه بتاعتي. اهو اتبل، هفضل اقلب فيه كده. انتوا اصلا شايفين دلوقتي بدأ ان هو خلاص يدبل معايا. هبدأ بقى دلوقتي انزل عليه بمية سخنة يا جماعة، تمام. عندك شوربة زي ما انا عملت كده، انا كان متوفر عندي شوية من الشوربة حطيتهم وكملت مية دافية. يعني انا كان متوفر عندي كده طبق شوربة كده كان في التلاجة محترم، حطيتهوله، كنت غلياه وحطيته وبعدين نزلت كملته بمية دافية. دلوقتي بقى سايباه هو بيستوي خلاص، هو كان داخل كده على سوا. بدأت ان انا اجيب طبق او اي صينيه. اول ما يدخل على سوا كده بحب احط له شريحتين من الليمون كده. معايا بقى هنا معلقه من الثوم كده محترمه، هبدا ان انا اشوحها زي طشه الملوخيه بالظبط. احمر الطوميه كده شويه وبعدين هننزل عليها بالكزبره. اهو انا خلاص الفول بتاعي، انا ما بعملش الطشه دي يا جماعه غير قبل ما هاجي اطفي على الفول، يا دوب بس ان هو بياخد الغلوه بالطشه وبعدين بقوم طافيه عليه، تمام. هحمر اهو الطوميه بتاعتي بدات خلاص ان هي تتحمر وتتشوح شويه. هنزل بقى دلوقتي بمعلقه من الكزبره، اشوحها كده برضو مع الثوم. ده في معلقه سمنه يا جماعه. ايه يا باشا؟ لا. اه.
وهبنزل بقى بالطشه الحلوه الجميله ديت. شايفين اصلا شوربه النبت معانا تحفه، كان طعمها خيال. الحله اصلا بألف هنا يعني، اللي تاكل كله كده بألف هنا. نزلت عليها بالطشه اهوت. ننزل كده بس ناخد شويه من الشوربه ديت علشان ننزل الثوم والكزبره اللي في قلب الطبق، ونقلب الطشه بتاعتنا ديت وناخد لها مجرد غلوه بس، وبطفي عليها وبظبط بقى الملح بتاعها شايفين تحفه كده بقى. خلاص انا طفيت على النابت بتاعي، وكنت هبدا ان انا اغرفه. تعملي بقى جنبه شويه رز لو عايزه تشربي بيه الشوربه، براحتك. انت عايزه تشربي الشوربه كده مجرد شوربه تدفيكي، براحتك، يرجعلك على حسب حريتك انت. بس خلاص انا كده قدمت الفول بتاعي. شايفين الشوربه لونها تحفه، والليمونه مصممه ان هي تقع مش عايزه تتظبط ولا تقف. وده كان الفيديو بتاعنا. يا رب الفيديو يكون سهل وبسيط. ولو الفيديو بتاعنا عجبكم بقى ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد بنعمله. يا اجمل واحلى اخوات في الدنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسيبكم مع الفول ده تستمتعوا كده بالجمال ده، وندوق كده مع بعض.